Bien sûr باش يصيروا خويا في الماتش des hauts et des bas. كيما من الاول حاولنا نماركيو وكل، كي جات ال résultat حاولنا نستحفظوا. صحيح ما حقناش وخرنا برشا، لكن ما يسالش، المهم كنا قد المسؤوليه. Bien sûr من عمناول الحقيقه، كما يقول سي فوزي، l'équipe الكبيرة هي اللي تماركي ديما les balles arrêtées. الشيخاوي تبارك الله عليه قاعد يعطي في كور باهين. En plus سلاح من السلاحات، ساعات لعبه تبدا مسكره ولا صعيبة وكل شيء، تتحل الماتش الكل balle arrêtée. المفيد كما قلت لك قاعدين نلقاو في حلول، المهم قاعدين نربح. ما بعد risque سي رضا. عمران، اليوم victoire وترشح مهم لكنه صعيب برشا. Bien sûr كنا عارفين من الاول ماتش مش باش يكون سهل. اخر فرصة لهم هما، المازيمبي جايين يلعبوا le tout pour le tout، donc من قبل الماتش كنا محضرين روحنا نفسانيا اللي مش باش تكون سهله. Plus niveau تعرف دور المجموعات توا les équipes الكل عندهم un bon niveau، donc الحمد لله كنا حاضرين، الولاد الكل ما قصروش وعملنا اللي علينا يتعمل.